Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien. Ce qu'on va faire aujourd'hui, c'est la présentation de bilan. Donc, dernièrement, après avoir étudié définition de le bilan, je fais quelques applications qui sont très très simples. باش juste ناخذ واحد l'idée على le bilan. Alors, d'abord, غادي نبداو بالprésentation de bilan. Ça veut dire مي عرفنا بأن le bilan هو واحد الطابلو bien sûr qui représente la situation patrimoniale وكيتكون من l'actif ومن الباسيف. قلنا خاصنا نعرفوا شنو هما هاد لي زيليمون، شنو هما العناصر اللي كيكونوا في الاكتيف وشنو هما العناصر اللي كيكونوا في الباسيف. الا فهمنا العناصر ديال شاك، يعني شاك اليمون، راه في هاد الحاله راه غادي نعرفوا وغادي نفهموا مزيان لو بيلون. دونك ردوا معايا البال مزيان، طلقوا ودنيكم مزيان الوغ باش تفهموا هاد لي زيليمون، لحقاش فريمون سي تري امبورطون اي بريمورديال باش ان شاء الله من بعد في لي زيكزارسيس في ليكزامان ايتترا اي اكزارسيس تحط قدامكم تحاولوا انكم تخرجوه، صوف انكم تفهموا هاد لي زيليمون مزيان. داكور الوغ نبداو. دونك برينسيپو اليمون دو لاكتيف، غنبداو بالاكتيف هو الاول. اشنو كيعني لينا لاكتيف اللي كاين في لو بيلون؟ قلنا لي زيليمون دو لاكتيف دو بيلون سون كلاسي، يعني العناصر ديال لاكتيف يعني مكلاسين، يعني مرتبين par ordre de liquidité croissante. Ça veut dire شنو كتعني لا liquidité croissante؟ يعني السيوله، والسيوله شنو يعني من اقل سيوله حتى الاكبر سيوله، يعني موان ليكيد بلو ليكيد. لا ليكيديتي اشنو كتعني؟ لا ليكيديتي شنو كتعني ليا هذيك السيوله؟ يعني لابتيتود دان بيان ou d'une créance à se transformer en argent. يعني هذاك ليليمون، هذاك العنصر اللي كاين في الاكتيف، يعني لابتيتود يعني انه يتحول. كي شنو امكانيه انه يتحول الفلوس؟ نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. بحال دابا لاكتيف مناش كيتكون من داكشي اللي هو ايموبيليزي، شي حاجه بحال مثلا ماشين، ماتيريال، مثلا تيران، لوكال. يعني هادو عندهم واحد السيوله قليله، يعني موان ليكيد. علاش موان ليكيد؟ لحقاش التيغان مثلا عندي واحد التيغان يعني باش نحطو في البيع عاد ما يمكنش يتحول ليا فلوس ديك الساعه، يعني ها هو التيغان صافي يولي عندي فلوس، لا، يعني خاص واحد الوقت طويل بانه باش يتباع ليا وبانه يتحول ليا فلوس. داكشي علاش هو موان ليكيد. يعني في الطابلو فين كاين لاكتيف كل ما كنهبط لتحت كل ما السيوله كتزيد. داكوغ، يعني من الاقل سيوله، يعني من التيغان اللي هو اقل سيوله حتى لاكيس اللي هو اكثر سيوله. علاش لاكيس اكثر سيوله؟ لاكيس راه الفلوس، راه لاكيس شنو فيه الفلوس، يعني الفلوس عندي واجده. داكوغ، ça veut dire ان الفلوس يعني باش تحول ليا فلوس، لاكيس باش تحول ليا فلوس راه الفلوس واجده، يعني بلو ليكيد، سيوله كاين الفلوس. داكوغ، ماشي نشد لاكيس ونعاود. دونك هنايا كنبداو من موان ليكيد اقل سيوله من التيغان حتى لاكيس اللي هو اكثر سيوله. داكوغ، هادشي باش كنعنيو، هذا هو اللي كنعنيو به لا ليكيديتي. يعني خاصكم تفهموا يعني لي بيان كنرتبوهم في هذاك لاكتيف، يعني في لابارتي فين كاينه لاكتيف على اليسار ديال لو بيلون، يعني من اقل سيوله حتى الاكثر سيوله. متفقين؟ الوغ اون كونتينيو. بالنسبه للاكتيف دابا غنعرفوا كل عنصر كيتكون من شنو هما العناصر اللي كيتكونوا منهم لاكتيف. اول حاجه كنبدا في لاكتيف، يعني فاش كيكون عندي الطابلو مثلا، كيكون عندي الطابلو اشنو كان اول حاجه كنرتبها هي لاكتيف ايموبيليزي. يعني كنبداو بلي زيموبيليزاسيون هما الاولين اللي كاينين في لا كلاس 2 في البلان كونطابل. وهاد لاكتيف ايموبيليزي اشنو فيه لي بيان، فيه لي كريونس اللي كيدور، يعني دي كريونس اللي فايتين عام اي دون لونتربريز ا بوزوان بور فونكسيوني باغ اكزومبل. شنو هما لي زيكزامبل ديال لاكتيف ايموبيليزي؟ بحال لو تيران، كونستركسيون، ماتيريال اللي كنلقاو فيه ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك ايتترا، اي دي بري ايموبيليزي. متفقين؟ هذا هو لاكتيف ايموبيليزي. ولاكتيف ايموبيليزي كنبداو به هو الاول في لو بيلان. يعني فاش كتبدا لاكتيف كتكتب لاكتيف ايموبيليزي هو الاول اللي كاين في لا كلاس 2. متفقين؟ الوغ l'actif circulant. نكملوا شنو هو l'actif circulant. l'actif circulant ce sont des biens, des créances qui se renouvellent constamment par exemple. الوغ غالبا في l'actif circulant كيكون فيه ستوك. اول حاجه كنبداو بها هي ستوك دو مارشانديز. بحال مثلا ستوك دو ماتيير بروميير، يعني فاش كنشري انا لا ماتيير بروميير مثلا في واحد لونتربريز اللي هي اندستريال، كنشري الماتيير بروميير، هذاك ستوك كناخذ منه الماتيير بروميير وكتبقى فيه الماتيير بروميير، كتبقى فيه واحد، كيبقى فيه لو غيس، كنجي عاوتاني كنشري الماتيير بروميير، يعني ستوك ولا اشاك فوا كيتبدل.
داكوغ. عندنا ستوك دو برودوي فين وعندنا كريون سور لي كليون، يعني الديون اللي كنسالوها الكليان. متفقين؟ هذا هو لاكتيف سيركولون. من بعد تريزوري اكتيف، هاد لو بوست كومبرو لي زيليمون ليكيد، هو اللي هضرنا عليه قبيله وقلنا اللي هو اكثر سيوله. يعني كنهضروا على الفلوس اللي كاينه في لا بنك اللي هي لافوار اون بنك، وعندنا لي زافوار ديبوزي او سونتر شيك بوستون. داكوغ، و لي زافوار اون كاس. هذا هو تريزوري اكتيف اللي كنلقاو فيه اكثر سيوله، اللي هما لا كاس لا بنك و لي زافوار، يعني الفلوس اللي عندي في لي شيك في لي سونتر شيك بوستون. داكوغ. الوغ نكملوا دابا ندوزو الباسيف. شنو هما لي زيليمون اللي كيتكونوا منهم الباسيف؟ الوغ فاش كنصاوب البيلون ديالي لو باسيف، اول اليمون كنبدا به هما لي كابيتو بروبر. D'accord, le capitaux propre كنلقاوها في لا كلاس 1. Alors, il forme donc les éléments de passif. بعدا أول حاجة قبل ما ندوزو للكابيتو بروبر قلنا les éléments de passif sont classés par ordre d'exigibilité. ردوا معايا البال مزيان. في l'actif قلنا sont classés par ordre liquidité. هنايا d'exigibilité croissante، يعني من الموان اكزيجيبل حتى البلو اكزيجيبل. غنشرح لكم شنو هي ليكزيجيبيليتي. ليكزيجيبيليتي يعني لو ديلي دو رومبورسمون دون ديت اون ديستينغ، يعني لو ديلي يعني الوقت بالغومبورسمون باش كنخلص هذاك الدين اللي عليا، هذاك السلف. بحال دابا مثلا كنلقاو مثلا في الباسيف كنلقاو دي فينانسمون يعني ا لون تيرم. هذاك فينانسمون ا لون تيرم هو الموان اكزيجيبل. داكوغ، دونك موان اكزيجيبل يعني علاش ليه هو موان اكزيجيبل؟ لحقاش ما غادي نخلصوا حتى دوز واحد سنوات. داكوغ، وكنبقى غادي هابط حتى لتحت في الباسيف حتى كنوصل دي ديت اللي كنخلصهم مثلا في شهر، نقدر نخلصهم في يومين اتسيتيرا. يعني دي ديت عندهم واحد لا ديوغي اللي هي شنقول لك، عندهم بيتيت ديوغي. داكوغ، يعني ما كياخذوش واحد بيريود كبيره. يعني كيتخلصوا مثلا انا عليا واحد الدين ولكن غنخلصو، نقدر نخلصو غير في سيمانه، في يومين، في شهر. داكوغ، هادو هما اللي كنسميوهم دونك فوالا دي ديت اللي هما ما واخدينش واحد المده كبيره تو سامبلومون. الوغ اون كونتينيو. دابا غنشوفوا شنو هما العناصر اللي كيتكونوا منهم الباسيف. عندنا الكابيتو بروبر. دونك الكابيتو بروبر هو لا فورتون ديال لونتربريز، هو الثروه، هو راس المال ديال لونتربريز كي لو ابارتيان. هاد الكابيتو بروبر يا اما يقدر يكون سوا ابورتي بار لونتربرونور انديفيدويل، يعني كيكون واحد مثلا هذاك البروبريتير ديال لونتربريز كيكون بوحدو وبغى يدير هذيك لا سوسيتي ولا هذيك لونتربريز. كنسميو هذاك الكابيتال اش كنسميوه الكابيتال انديفيدويل. داكوغ، اولا كابيتال سوسيال. الكابيتال سوسيال الى كانوا دي اسوسيي، كانوا الشركاء. اذا كانت لونتربريز يعني مصاوبينها شركاء كنسميوه كابيتال سوسيال. كان مصايبو غير واحد يعني بروبريتير واحد كنسميوه كابيتال انديفيدويل. متفقين؟ Alors on continue. Alors soit هذاك الكابيتو بروبر يعني des ressources que l'entreprise a créées durant son activité, c'est-à-dire le bénéfice. هذاك الكابيتو بروبر نقدروا نكبروه، ولكن نكبروه بعد ما نخدموا واحد المده واحد البيريود. يعني des ressources كنسميو بينيفيس، ارباح. يعني من هذيك الارباح كنقدر نزيد في الكابيتو بروبر. Mais l'entreprise peut aussi réaliser une perte qui vient de diminuer le capitaux propre. Alors في le cas ان l'entreprise يعني الريزولتا كتكون عندها ديفيسيتير، دونك في هذه الحاله يعني les capitaux propres كينقصوا. D'accord. En cas de bénéfice, la valeur est inscrite au passif par un signe plus. إلا كانوا أرباح راه كنسجلوا كنديروا plus في الريزولتا كنديروا plus. إلا كان cas de perte, la valeur est inscrite par un signe moins. Donc في الريزولتا ديال l'entreprise كنسجلوها في الباسيف كنديروا moins هذاك لا صوم، يعني moins ناقص هذاك العدد اللي خسرنا. داكوغ. الوغ او دي ريزيرف كي سون سو فورم ديبارني. بعد مرات فاش مثلا كنحققوا واحد الارباح كيبقى لينا واحد الريزيرف، واحد كنوفروه، هذاك حتى هو كيكبر لينا الكابيتال بروبر. الوغ الباسيف كيتكون ايضا من ديت دو فينانسمون. سو سون دي ديت امبرون كونتراكتي بور اون لونغ دوري كيلكوز اني، يعني كيلكوز اني كي بيرميت جينيرالمون دو فينانسي لي امبلوا دورابل. اكزومبل لي زوموبيليزاسيون. ديت دو فينانسمون باغ اكزومبل مثلا بحال دابا مثلا انا مشيت لابونك ياك وبغيت نتسلف. داكوغ، غنسلف واحد لا ديت، هذيك لا ديت غادي نسلفها ولكن ما غنغومبورسيها حتى دوز واحد عام.
دونك فوالا قلنا ما كنغومبورسيوم حتى كدوز اون اني دو اني المهم واحد لونغ دوري تو سامبلومون. الوغ دابا ندوزو ديت دو باسيف سيركولون. هاد ديت دو باسيف سيركولون غالبا كتكون فيها دي زيليمون اللي كيكونوا فيها دي ديت بور اون كورت دوري كيلكو موا فقط. يعني صافي دير كنتسلف انايا كناخذ واحد لا ديت ولكن امتى كنخلصها امتى كنغومبورسها ابري كيلكو موا تو سامبلومون. يعني ما فايتاش اون اني d'accord يعني ما فايتاش ان an tout simplement d'accord. il s'agit principalement قلنا des dettes envers les fournisseurs بحال مثلا لي فورنيسور اللي كنشريو من عندهم لي ماتيير بروميير كيكونوا مثلا يعني داير معاهم واحد لا ديت ايتترا دو ماتيير بروميير دو مارشانديز envers l'état et les organismes sociaux. بعد مرات كنتسلف من الدوله من لي زورغانيزم سوسيو بحال لا بنك اي انسي دو سويت. alors on continue. بالنسبه troisième élément اللي كيكون في الباسيف هو تريزوري باسيف هو اللي كيكون بلو اكزيجيبل d'accord. ça veut dire يعني كيكونوا دي ديت اللي هما دو courte durée. alors ce sont les sommes que l'entreprise doit à la banque. ça veut dire يعني شنقول لك qui sont remboursables rapidement facilité de caisse découvert des comptes. بحال مثلا فاش كيكون عندي واحد لافوار في لا بنك انا عندي فلوس ولكن في الباسيف امتى قلنا كنديروا لا بنك الا كانت عندي موان داكوغ. فاش ما كيكونش عندي هنايا دونك فاش كتكون عندي موان في لا بنك يعني كيكون عندي موان مثلا موان 100 درهم تو سامبلومون. نعطيكم واحد ليكزامبل موان 100 درهم اون فوا مثلا كتجيني واحد الفيرمون ولا شي حاجه ديك 100 درهم صافي داكوغ ديك الساعه كتغومبورسا داكوغ. دونك داكشي علاش قلنا بانه راه بلو اكزيجيبل d'accord. هذا هو التريزوري passif. donc voilà notre vidéo touche sa fin. merci beaucoup pour votre attention. vous avez des questions bien sûr comme d'habitude n'hésitez pas à les poser dans les commentaires. merci beaucoup, au revoir.